اسهر حلو يعني. انا ليش اسهر؟ انا من الناس اللي ما يجيني نوم، وذي العيال شوي. احنا ناكل دجاج، ناكل طق اكل العصافير. من متى احنا نطبخ؟ ما حد يطبخ، احنا شغالين على الطاقه الشمسيه. الاغراض مو وش اسمه الاغراض. قايمه احنا نفك فن التميس، ناخذ العجينه ونسويها بصالح والعيال. انا سريري ترى ارتب سرير هنا. محمد الدهلي حتى دائما يغار مني. اسالك بالله تقول الحق. كيف سريري؟ اسالك بالله. اي سالتك بالله تقول الصدق. مو الصدق الصدق. والله سريرك خوش. المهم خلنا نتذكر. والله اوسخ سرير عبد الله بن دفنة. سود الله وياك، سود الله وياك.